لاباس عليكم؟ كلشي بخير. البنات، معكم قناه ايمن رضا. اليوم غنقدم لكم واحد الكيكه. هي راه كتجي طبقات البنات. كتجي كيكه عاديه، وفوق منها الكلاصاج، وفوق منها كندير هذا. ما نحرقش المفاجاه البنات، تابعوا معايا حتى الاخير وغادي تشوفوها كيف ما جات. هانتوما البنات غنقدم لكم المقادير. ها البول اللي غندير فيه، نخلط فيه زعما الكيكه كما اي وحده كدير في الدار. يلا البنات نقدم لكم المقادير. هانتوما البنات عندي هنا 6 البيضات، عندي فانيلا و3 الخمارات. انا البنات عندي هنا البيض صغير، هادشي علاش درت 6، انا كنت باغا ندير غير 5. عندي واحد كاس لاروب ديال الماء دافي، عندي كاس الحليب، كاس الزيت، كاس سنيده. هنا البنات غندير شي 2 معالق ديال الكاكاو، وغندير شي معلقه ديال الخل. هانتوما البنات ها هو المول اللي غادي ندير. شتو كندهنو غير بالزبده انايا، كنوجدو قبل وندهنو بالزبده ونخليه هنايا ابار. ما نصوب معكم كيكه كنعتذر على هذا الصوت، سمحوا لي. وهنا البنات الدقيق حسب الخليط. 6 البيضات تقدروا ديروا زعما شي 3 الكيسان ديال كاس العنبه. انا كندير البنات عيني ميزاني، ما كتجي خفيفه ما كتجي عاقده. يلا البنات ندوزو لطريقه التحضير، بقاو معايا. هانتوما البنات يلا ندوزو لطريقه التحضير. هانتوما البنات هنايا غادي ندير فانيلا. هنا البنات راه درت قرصه الملح دايراها باش ما نساهاش. ايوا البنات هنا كاس سنيده. ايوا ندوزو للبيض. شتي هذا هنايا. هانتوما 6 البيضات. عندكم الا طاح لكم شي قشره ديال البيض عودوا ردوا معاه البيض. راه كتجي زوينه بنات وكتجي معلكه. غير تبداو معايا حتى الاخير وتشوفوا. ايوا ناخذ هذا صافي ونحرك. اللي بغاو البنات الا بغيتو ديروا بالطراد ديروا، انا ما كنحتاجش زعما، ما كنقول كنخدمها بيديا. الا كنت زربانه بها ندير الطراد. البنات كيف ما خلطت البيض والسنيده غندير الزيت، غنستمر في الخلط. هانتوما سمعوا شويه الصداع ديال الفوي. انا ما حبست الفيديو لا والو باش تشوفوا معايا المراحل ديال الكيكه. راه كتجي طالعه البنات وكتجي زوينه. دابا البنات غادي نزيد كاس الحليب اللي كيكون على درجه الحراره المطبخ اللي عندك، لا هو لا البيض البنات. ديروش بارد. ها هو البنات من بعد ما درت الحليب وحركت، دابا غندير هذاك كاس الماء دافي رغيه. غادي تحرك. ندوزو البنات دابا هذا الدقيق والخمارات. انا راه الدقيق عيني ميزانيه البنات،
ما قلتش لكم البنات، راه بنت اختي هي اللي كتفيلمي فيا، هي اللي كتفيلمي فيا، هي اللي دخلتني لهاد دخلتني لهاد اليوتيوب هذا، هي اللي زعمتني، هي اللي اول مره لاحت ليا الفيديو. اما بيني وبين هاد الشيء خير الاحسان. هانتوما البنات انا درت الدقيق، عيني ميزاني بحال اللي درت جهد كاسه ونص، وغندير الخمارات. ما تحشميش ما تحشميش، هادو ها البنات، هادو ها الحباب، حباب هذا حشمتها البنات، حشمات. سمحوا لي ونزيد 2 معالق ديال الكاكاو. هذا داك الكاكاو المر زوين كيعطي اللون. ها ما تنديروش في الاول، تنديرو مع الدقيق هو والخمارات. صافي تنبقى نخدم البنات، كنبقى نزيد بشويه بشويه الدقيق باش ما يغدركمش، فهمتوا البنات؟ بشويه بشويه. راه نتوما غايبان لكم غير الخليط بدا كيتجانس وكتجربوا به بحال اللي كتكتبوا شي حرف، عرفوا صافي راه الكيكه ديالكم راه هي هذيك موجوده. هانتو دابا انا الكيكه راه جاريه. هانتوما غنزيد مازال شويه الدقيق. انا نخلي البنات ما كنديروش مع السوائل، كنديرو حتى لدابا 1 معلقه كبيره. 1 معلقه كبيره. نسخر هاد الكيسان الكاكاو ديالنا. صافي الكاكاو راه درت القياس، غير 2 المعالق راه كافيين البنات. هادي راه بغاتها واحد السيده، قلت علاش لا، انا ديما اللي بغات تشكل لي انا شي حاجه نصورها معكم حتى نتوما تستافدوا منها، علاش لا. مرحبا. هانتوما البنات باقي الخليط، نزيد ثاني شويه الدقيق. هانتوما البنات شوف، هانتوما الخليط كي جا، ما هو خفيف ما هو عاقد بزاف. ملي تشوفوا البنات هانتوما كتبوها 8 ولا هكا، صافي عرفوا الكيكه ديالكم راه موجوده. شتي دابا البنات غادي نديرو الليمون. صافي هاو البنات، زيدكم شويه. بسم الله. صافي هاد الكيك ديالنا موجود. انا راه يلاه شعلت الفران، بعض المرات كنديرو السخون كيف ما كنقول لكم، بعض الخطرات راه البنات على درجه الحراره 180 تقريبا. الكيكه البنات راه كطيب مده ساعه الا ربع، ساعه الا ربع حتى نص ساعه. المهم ها كتشموا ريحتها البنات، عطات في الدار، عرفوا راه الكيكه طابت. هانتوما ضربوا ضروري المول باش يخرج هذوك الفقاعات. دابا البنات غادي نديرها في الفران ونرجع معكم المرحله الثانيه. بقاو معايا متبعين معايا هاد الكيكه تنشوفوها ان شاء الله كي غتجي. بغيت نشارك معكم هذا السقوه على ما تخرج الكيكه، حيت خاصني السقوه نديرها فوق البوطه تكون بارده. هانتوما البنات هنا درت غير كاس ونص ديال الحليب، ودرت شي 12 حبه ديال الشكلاط كاله، 3 6 7 12. صافي انا عاقله عليها 12. غنديرهم فوق البوطه مهيله البنات على ما يذوب داك الشكلاط على خاطرو. صافي ونحيدهم من البوطه، نخليه يبرد. نحطو كيف ما كيقولوها على جنب، نخليوه يبرد على ما طاب لينا الكيكه ونخرجها ونوريكم كيفاش غنسقيها. بقاو معايا وتبعوا المراحل ديال الكيكه البنات. ها هي الكيكه من بعد ما خرجتها من الفران اي سخونه. هانتوما تكيتها بحال هكا بهذا الكيردون هذا. صافي وغنديرها فاش تدخل فيها السقوه. دابا غندير السقوه ديالي،
هاي البنات شتي السقوه كي جات مع داك الشوكولاط والحليب، جات زوينه وبارده. كباه هكا بشويه بشويه، شتي نخليها حتى تشرب حيت سخونه البنات. ها شتي كي كتشرب دغيا كتشرب الكيكه. ها ايوا نخلي البنات تتشرب على ما تبرد ونرجع معكم الطبقه الاخرى ديال الكلاصاج اللي غندير لها. البنات ها نتوما كيف ما كتشوفوا من بعد ما خليت الكيكه بردات وشربات هذيك السقوه اللي درت ليها، هنا البنات راه خديت من السيطروت هذا من سيطروت الحليب. هانتوما البنات هنا درت 12 حبه ديال الشوكولاط، غنسم شويه بالقهوه وغندير البنات هنا معلقه ديال الكاكاو وغادي ندير السنيده. البنات الحلاوه على حساب اللي بغيتو، انا هنا غندير 2 3 4 5 نقولوا 6 على حساب، حيت كاين الشكلاط هنايا. وهنا البنات خديت شويه الحليب ودرت فيه هذيك النشا، نبقى نحركها بحال هكايا تطلق، ولكن ما كنديرهاش دابا البنات. كندير هاد الكاسرونه هادي غادي نديرها فوق البوطه على ما يذوب داك الشكلاط والسنيده وداك الكاكاو، عاد كنزيد هاد الحليب هذا اللي فيه النشا. شفتوا دابا البنات هذا راه غادي نديرو فوق البوطه ونبقى نحركو بالفوي على ما يذوب داك الشكلاط، عاد نزيد عليهم هاد الحليب. صافي ها هو راه النشا راه داب ليا، حيت الا مشيتو تدرتو النشا مع هاد الشيء غادي البنات كلشي غادي يتكور لكم. من الاحسن تيذوب الشكلاط والسنيده وديك النسمه ديال القهوه والكاكاو، عاد تزيدوا هاد الحليب هذا. هنا راه درت هاد لو سيركل هذا باش ندير هاد الطبقه هنايا، ومن بعد نوريكم الزواق الاخير. بقاو معايا. هانتوما البنات دابا راه خويت داك الحليب فوق داك الشوكولا وداك الشيء اللي قلت لكم عليه السنيده وهذا، ولكن راه كنبقى نحرك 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 حتى يقاد، يعني يديا راه ما كنحيدهاش على الكاسرونه. فهمتوا البنات؟ حتى يقاد ونوريكم كيفاش جا. ها هو البنات من بعد ما شتي كيفاش جا عقاد. دابا غنديروا البنات فوق الكيكه، باقي سخون خصو يبرد، ما يبردش باش ما يجمدش. صافي باش نعطيه الضوء. هانتوما البنات ديروا ليه هكا تقادوه، صافي تقادوه وتخليوه حتى يبرد، عاد تدخلوه البنات هذا للثلاجه نقادو في هذا في الجناب قاد مزيان. صافي البنات دابا نديرو في الثلاجه ومن بعد نوريكم طريقه التزيين. هانتوما البنات من بعد ما جمد داك الكلاصاج دابا غادي نزين. غنفرق بهذا الفيرميسيل وغنوريكم كيفاش غندير بحال هذا الشوكولات منوع في الالوان. هانتوما غيبقاو معايا وشوفوا كيفاش غندير. غنفرق شويه من هنا باش يجيو بحال مثلثات، باش كل بلاصه ندير فيها هذا. ندير نزيد مزز. بقاو معايا ونوريكم في الاخر كيفاش صافي. نتوما البنات دابا انا راه كندير ليها التزيين. شفتوا كنخدمهم بحال المثلثات البنات، احاول عليهم بشويه باش تشدوا داك المثلث. اللي ما متوفرش عنده البنات هادشي يدير
الفيرميسيل ولا يدير هذا. انا الكليانه بغات شافت التصويره ديال هاد الكيكه بغات بحال نفس هاد الزواق. اللي بغا يدير غير الفيرميسيل ولا يدير الكوك ولا يدير شي ولا يدير بحال هكايا هاد لي فخوي كونفي. دابا هذا جا متلت، يعني ما خاصش يقيس ليا، ما يقيسش ليا هذاك الشكلاط. يعني ملي ديروا هاد لي فخوي كونفي غتغسلوا يديكم عاد تكملوا التزيين ديال الشكلاط باش ما يلصقش لكم على يديكم. غسلت يدي البنات، دابا نكمل معكم الزواق. نشد دابا المثلث كنتلت بها باش ما يهربش ليا هذا الخيط ديالو. كنبقى غادا مستمره صافي حتى كنكمل الشكل اللي بغيت. كندرك كاع هذا الجوانب. غادا تنكمل التزيين، بقاو معايا تنوريكم كيفاش جات. هانتوما البنات، هاهي من بعد ما كملت في التزيين هانتوما كيفاش جات. هانتوما البنات التزيين راه اختياري كيف ما قلت لكم البنات، راه الكليانه بغاتها. هانتوما الطبقه اللي قلت لكم، شتو ها هي الطبقه. هانتوما البنات كتبان مسقيه، وهاد الطبقه اللي درت في الكلاصاج ها هو التزيين ديالها. ما كرهتش نقطع لكم شي طرف تشوفوه، ولكن غير سمحوا لي وصافي والله. هانتوما البنات الشي جات زوينه، كنتمنى تجربوها وتردوا عليا ودعموني باش انا ديما ننزل لكم الجديد ان شاء الله. هذه راه هاد الشوكولاته كنشوط عليا من الصابلي ودرتها ما عنديش داك الشوكولاط البيض ودرتها الوسط. ما عليا دابا غير نقول لكم البنات مع السلامه، وما تنساوش ديروا لي بارطاج ولايك وابوني وديروا لي شي كومونتير زوين، راه بكم باش كدعموني وكنبدا ننزل لكم الجديد. كنشكركم على التعاليق اللي كديروا ليا بزاف، كنشكركم، كتزيدوا تحفزوني باش نزيد نقدم لكم الجديد. شكرا لكم بزاف، والله يسهل لكم والله يخلي لكم معز عندكم. ومع السلامه حبيباتي، موعدنا مره اخرى في فيديو اخر جديد ان شاء الله.